يا مساء النور والهنا والسعادة على كل متابعين قناة إيمي والعائلة يوتيوب. أتمنى كده إن انتوا تشرفوني برضو وتنوروني على صفحتي إيمي والعائلة فيسبوك. هتشوفوا حاجات كتير حلوة هتعجبكم جدا. أتمنى كده اللي مشتركش في القناة يشترك ولايك وكومنتي. أحلى متابعين وأحلى مشاهدين لقناة إيمي والعائلة، هتوصلكم وصفات سهلة وسريعة وعلى قد الإيد وكمان جديدة في نفس الوقت. بما إن كده هنجدد في الوصفات بتاعتنا والدنيا حر وعايزين الجديد عشان إن احنا ناكل، عشان ارتفاع درجة الحرارة انتوا زي ما انتوا عارفين مش بيبقى لنا نفس للأكل. فلما تجددي في وصفاتك كده وتنزلي وصفات جديدة على طول باستمرار هتلاقي كده العين بتاكل قبل البق. فاحنا عملنا لكم الوصفة بتاعت النهاردة، ده غدا النهاردة ممتاز وجميل جدا هتشوفوه معايا. جديد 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 زي ما انتم متعودين من قناة ايمي والعائلة. ما يلا كده نبدأ ونسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف الوصفة بتاعتنا دي اتعملت ازاي ومقاديرها كانت ايه. يلا بينا نبدأ. قبل ما نبدأ في الأكلة بتاعتنا يلا بينا كده نصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. المقادير بتاعتنا كالآتي: المقادير على حسب كمية البانيه: طماطم، بصل، فلفل أحمر حلو، جزر، معانا كمان زيت وعسل أسمر وملح وفلفل وتوم باودر وبصل باودر وبس كده. دي كل البهارات بتاعتنا، دي كل المقادير اسفة بتاعتنا، ومعاهم كمان رشة بابريكا ورشة كمان من الفلفل الاسمر وربع كوباية مية. ناخد كل الكلام ده، كل المقادير بتاعتنا دي ناخدها كلها كده على بعضها ونضربها قوام قوام في الخلاط. عايزه اقول لكم انا استخدمت هنا 2 حبة من الطماطم ومعاها كمان بصلتين صغيرين وقرن فلفل احمر. وانا بقول لكم على الكميه اللي انا استخدمتها، انا استخدمت هنا كميه بسيطه. هناخد بقى كل المكونات دي نضربها كلها زي ما انتم شايفين كده، هننقص معلقتين 3 على جنب وهقول لكم هنعمل بيهم ايه. ممكن تكون المقادير بتاعتنا كتير، الخلطه اقصد بتاعتنا كتير، فنركن كده 3 معالق على جنب، ممكن نستعملهم ممكن ما نستعملهمش فهنشوف. هناخد بقى الشرايح بتاعه البانيه بتاعتنا. انا هنا معايا نص كيلو من البانيه، هناخد الشرايح بتاعه البانيه بتاعتنا وننزل بيها في الخلطه دي. وعشان تديكي نتيجة افضل وطعم اجمل بكتير لازم نسيبه في الخلطة كده حوالي ساعتين. طب هنا انا بقول لكم بالعلامة دي يعني ايه، يعني بقول لكم يا سلام لو بات بقى في التتبيلة دي الليلة، يعني لو الخطوة دي اتعملت قبلها بليلة او قبلها بيوم هتبقى اجمل واجمل كمان. عندي هنا بقى بعد ما سيبنا البانيه بتاعنا اتبل ساعتين، عندي هنا جزر مسلوق وبطاطس مسلوقه وعندي بطاطس بيوريه. خدت كده حبتين من البطاطس اللي انا سلقتهم، هرستهم زي ما انتم شايفين كده من غير اي اضافات خالص. ومعايا هنا كمان جزر مسلوق، وسبت هنا حبتين بطاطس كده صوابع زي ما انتم شايفين. هقول لكم كده في الاخر هنعمل بيهم ايه. يلا بينا بقى نشوف كده تكاتنا هتكون ازاي. هناخد قطعة من البانيه زي ما انتم شايفين كده، وطبعا البانيه بتاعنا احنا دقناه كويس، يعني فردناه كويس خالص وخليناه رقيق خالص كده زي ما انتم شايفين. ناخد بقى قطعة من البطاطس ونفردها على قطعة البانيه، ومعاها كمان جزرايه الصغيرة الجميلة اللي احنا سلقناها سلقة كاملة، لازم أن تكون سلقة كاملة. وتختاري الجزر يكون صغير زي ما انتم شايفين بالظبط، والفيديو موضح لكم كده. وبعد ما حطينا رق بطاطس وحطينا الجزرة هنلفها رول ونقفلها بستكس الاسنان زي ما انتم شايفين في الفيديو، وانا موضحه لكم كل خطوة بالتفصيل الممل. وهنعيد تاني، نعيد كمان مرة. يلا نعيد كمان مرة. هنجيب قطعة من البانيه اللي احنا دقينه كويس جدا وفردينه بالمدق بتاع البانيه وتبلناه حوالي ساعتين زي ما احنا قلنا. وقلنا يا سلام لو فضل في التتبيلة دي ليلة كاملة. ونجيب راق كده من البطاطس وعليها الجزرة بتاعتنا الجميلة دي ونلفها رول ونقفلها بالستيكس بتاع الاسنان. بصوا بقى هقول لكم على كمان حاجه، ممكن كمان ما تقفلهاش بالستيكس بتاع الاسنان. هي التتبيله بتاعه البانيه اللي احنا عاملين فيها البانيه، لقيتها كده من غير ما تقفليها ولا اي حاجه خالص بتمسك نفسها خالص زي ما انتم شايفين في الفيديو كده. وفي حاجة كمان عايزة اقول لكم عليها، لو انت مش حابة ان انت تهرسي البطاطس وحابة ان انت تحطيها صوابع صحيحة كده، عادي جدا. بس لما تهرسي البطاطس وتحطي كده رق بطاطس وفي قلبها الجزرايه كده بتدي شكل جمالي جميل جدا في الاخر وتقفيله حلوه. وعايزه اقول لكم البطاطس بقى مع الجزر مع البانيه قيمه غذائيه عاليه
وفي نفس الوقت تجديد وحاجة كده اللهم بارك، تنفع في العزومات وجميلة جدا. زي ما انا قلتلك اهو، ممكن ان انت تلفيها صوابع، ولفت لكم واحدة عشان تشوفوا برضو الطريقة دي والطريقة دي اللي يعجبك فيهم اعمليها. يلا بينا بقى نشوف بقية الوصفة بتاعتنا هنكملها ازاي. يلا بينا، بس ما تنسوش نفسكم كده واعملوا لايك ومشاهدة يا حلوين. واللي ما اشتركش في القناة يشترك بقى، عشان انتوا تعبتوني والله. بتحسسوني ان انتوا كده بتدفعوا حق اللايك او حق الاشتراك اللي انتوا بتعملوه. انا بهزر معاكم وبحبكم كتير، واتمنى ان انتوا تكونوا اكبر عيلة ليا باذن الله، والقناة تكبر وتكتر بيكم باذن الله. وبرضه هتعملوا لايك وشير للفيديو عشان الكل يستفاد يا جماعة. احنا عايزين القناة بتاعتنا تكبر كده وتكتر بيكم بإذن الله. بصوا بقى، هنجيب القالب الجميل بتاعنا ده، ننزل بمعلقتين سمنة كده كويسين، ونبتدي ان احنا نرص الرولات بتاعتنا الجميلة دي، البانيه الجميل التحفة، حاجة كده هايلة اللهم بارك. ندهنها سمنة زي ما انتم شايفين كده بعد ما رصناها جنب بعض، وعلى طول ننزل ببقية التتبيلة بتاعة البانيه على وش القالب بتاعنا او الفورمة بتاعتنا. مش عشان يعني ما هو بتاع الانجليش كيك او التوست ان احنا مش هنعمل فيه حادق، لا هنعمل فيه حادق. نص كوباية بقى، نص كوباية بس من المية، لان احنا عندنا معظم الحاجات مستوية، فطبعا البانيه بس كده اللي هنسويه. نص كوباية من المية، ونمسك بقى الفورمة بتاعتنا او القالب بتاعنا كده، نقفله بطبعا الفويل، وعلى طول بوشنا في الفرن على درجة حرارة 180. مش هياخد منك وقت يعني، حوالي هو خد مني حوالي نص ساعة. طبع الفرن بقى بتاعك ويطلع بالجمال والحلاوة اللي انتوا شايفينه ده. طبعا بعد ما عملنا الرولات الجميلة بتاعتنا بتاعت البانيه بالخضار زي ما انتوا شايفين، هنقدم معاها ايه؟ انا قدمت معاها رز بالشعرية. انت حابة بقى تقدمي معاها مكرونة، حابة تقدمي معاها اي حاجة تانية، انا لقيت المناسب ليها انها تتقدم مع رز بالشعرية او رز ابيض. ايه اللي انت عايزة تعمليه اعمليه. اللهم بارك، ريحتها كانت تحفة وجميلة جدا. ونسيت اقول لكم على حاجة على فكرة، انا خدت كده صوابع البطاطس والجزر ورشيت عليها رشة من التوابل الشرقية، وعليهم شوية زيت، وحطيتهم كده في الصينية تحت الشواية، خدوا وش. ده الخضار بقى اللي تقدم مع الطبق الجميل اللي انتوا شايفينه ده، عشان نعرف بقى ان الطبق المحتوى بتاعه او المضمون بتاعه الجزر والبطاطس والبانيه، حاجة كده اللهم بارك. بجد الطبق جميل جدا وجديد في نفس الوقت. يلا بقى اعملوه كده وجربوه وقولوا لي ايه رأيكم فيه. وبكده يكون الفيديو بتاعي النهارده خلاص انتهى. اسيبكم على خير واشوفكم بخير بإذن الله في فيديو قادم. سلام.